السلام عليكم ورحمة الله. الاخ هذا هو سعادة سفير اسبانيا في المغرب. سعادة السفير دار واحد الافتتاحيه هنا في الجامعة هنا في سطات على العلاقة المغربية الاسبانية. داكشي زوين، راكم عارفين المستوى العلمي والثقافي في المغرب. المهم سعادة السفير، انا مشيت عندك القنصل السفارة ودرت وقفه احتجاجية وما عبرتينيش، بالعكس وحالت عير مع ال sécurité. وما كنطالبش بشي حاجة، كنطالب بحقي اللي هو الجنسية الاسبانية، بما انني انا مغربي من اصل اسباني وما عبرتينيش. سعادة السفير، اقسم بالله العلي العظيم يا العلاقات المغربية الاسبانية الا كنعرفوها مزيان. المهم الصحراء بعدا ما ندوش على الصحراء مغربية محضة. ما تبقى ان نتحداك سعادة السفير تكلم غير على ترسيم الحدود، كيفاش داز المفاوضات، كيفاش شكون كان كيتفاوض، كيفاش ترسمت الحدود. سعادة السفير الا بغيتي تكلم على العلاقات المغربية الاسبانية من حقك كسفير ودبلوماسي، ما قلنا حتى مشكل. كنتكلم على الحقوق ديالنا حنا اللي حرمتونا منه، الحكومة اللي مصيفطاك هنا المغرب راه حرمانا حنا من هاد الحقوق كمغاربه من اصل اسباني. تكلم على هذا الموضوع، والله ما تقدر تتكلم عليه، الله غالب.